اليوم بداية طريقكم في مجال البرمجة، في عالم البرمجة. كنا حريصين إن هم كلهم يكونوا في نفس المستوى. وصلنا لمرحلة الإطلاق. توترين خايفين لكن بإذن الله رابحين. أنا راضي على المجهود اللي قدمته، كيف نفوز بأي شكل من الأشكال صراحة. إن شاء الله خير. اليوم الختام في مدرسة مهارة وهو يوم التوظيف. أنا من واحد من الناس اللي كنت في دارنا، كنت ساكن عندي نمط حياة ستايل معين، بيئة قاعد أعيش فيها لي سنين. فجأة في يوم وليلة يتغير كل شيء. أنت بتحاول تبدأ حياة جديدة من الصفر. كان عندي جزئية بسيطة من النظر كانت واضحة تمام الحقيقة. في عمري تقريبا 6 أو 7 سنوات حصلت خبطة طبعا بالرجاحة، طبعا أطفال. هذه طبعا خيطنا فيها سمع بونتو، من خلالها هي اللي فقدت فيها البصر على الإطلاق. برمجة أكثر مجال ممكن تتشتت فيه، أكثر مجال تسمع فيه فلب أرم، ومع الوقت ما إمكانية تطورك في المجال يعني صعبة هلو. كشخصيتي أنا introvert person، ما نحبش نطلع بكل الإيفنتس. جيت روحي ضمن community لازم نخش فيهم نتعامل معهم، خاصة إن كان في عرم تيم وورك اللي معايا في الكورس، كانوا يعني شخصيتنا زيكا، ويعني تشرفت إني تعرفت عليهم كلهم. في هذا العصر الاحتياج للمبرمجين أكثر من أي وقت، والدليل هو نمو بنسبة 22% في الطلب على وظائف المبرمجين في العالم، وهي نسبة عالية مقارنة بالوظائف الأخرى. مع هذا الطلب يحتاج المبرمجين إلى خبرة في الدخول لسوق العمل، وهذا تحدي كبير في ظل المنافسة الكبيرة، وهذا يحتاج إلى الخبرة العملية واكتساب مهارات السوق. الشراكة مع برنامج الأمم المتحدة الإنمائي والاتحاد الأوروبي بدأنا في إنشاء أو establishing coding academy. Libya is a highly technology and digital literate country, so I think this ties in very well with our strategy, with our program, and we think this is a good way to advance our strategy in the country. في البداية بالضبط كان في كيك اوف ميتينج للتيم ممبرز اللي هم متحددين من الأول اللي موجودين في ليبيان سبايدر وكي، جمعناهم ودرنا الكيك اوف ميتينج بتاعنا، وبدأنا كل حد بيمشي تو بيفكر بيشوف شنو الأكشنز اللي من عنده هو. البراندنج كانت أهم حاجة، ليش؟ لأن هي تقول النقطة اللي معتمد عليها حاجة واجدة بعدها. احنا الأوبجيكتيف واضح، البلان واضح، ينبو اسم. وصلنا ل3 أسماء، 3 أظن بعدين حولناهم على UNDP وهم اختاروا اسم مهارة. ما كانش بالاختيار صعب، لأن الاسم كان بوب اب على طول إنه هو هذا الاسم المفروض يكون للمشروع. يعني بعد ما عندك اسم we had to assign one of the designers باش يدير البراندنج أو اللوجو متاعنا. قعدنا نشوفوا في أكثر من كودينج سكول هم شنو الحاجات المين في السايت ماب متاعهم. لو بنقسموا مهارة كلها على ضغط عمل أو أكثر فترة، كانت شهر 12/2023 يعادل 50% من المجهود اللي بدأناه في مهارة، اللي هو الإعداد للمشروع. أول خطوة درناها كان في سيرفي وكان في فوكس جروب، كان في طرابلس ونغازي وسبع. الفوكس جروب اللي صارت في البداية كان بيرفكت، كنا قادرين نديروها بنجاح في المدن ال3. الانسايتس اللي جمعناها من الفوكس جروبز ومن السيرفيز هي اللي وصلتنا لنتيجة أن الاحتياج الحالي هو برمجة تطبيقات الموبايل وبرمجة تطبيقات الويب. كان عندنا موضوع اللي هو بيج ايفنت. كيف بأكبر قدر ممكن إن إحنا نستقطبوا جميع الشباب المهتم بالكودينج ونحاول نوصلوا لهم بأبسط طريقة ممكنة وبطريقة مباشرة إن برنامج هذا يكون ليه فائدة لهم. برنامج هذا شنو تفاصيله بالضبط؟ بعثنا رسائل SMS على السوشيال ميديا في جميع البلاتفورمز، بالإضافة لدرنا حملات مطويات ونبعثوا فيهم للجامعات ونوصلوا في الطلبة، فدرنا كل حاجة ممكن تندار باش نوصلوا في الفئة المستهدفة.
والحمد لله وصلنا أكثر من المطلوب. توقعنا ممكن 500 ألف في 6 سنوات. اكتشفت عدد كبير من البرامج وعمره وصلنا 2000 ابلكيشنز. بدنا نشتغل على الاسيتس اللي هي الموقع، تصاميم، صفحة على السوشيال ميديا. هو حوالي 60 بوست في الشهر، والفكرة تكون مختلفة، حدا تكون awareness، حدا تكون engagement، مرات ندير لهم حاجات كويز مثل كود هو عشان الناتج بتاعه. يعني هلبا كان ستريس حقيقة يعني في ذاك الوقت، بس كان حلو يعني. تعرفش المشكلة إن الحملة كانت قوية، لو الحملة أضعف ممكن كانت أحسن، لأن العدد هو 1250. قول يجوا الامتحان 900 ينجحوا منهم أو يتصفوا منهم 700، في المقابلات يجونا 400 شخص. كيف نديروا كيف نقسمهم؟ كنا ناخذ 40. هذه حاجة تضايق ما تفرحش. المهارة كان في عندها selection criteria معينة، كنا حريصين إن هم كلهم يكونوا في نفس المستوى. درنا الابليكيشن اللي هو الفلتير لو حد المعايير مش مطابقة، وبعدين ولو 1600 من 1600 قلنا أفضل حاجة نديروا امتحان. كان طبعا في برضه ديبيت لو نديروا أوفلاين نديروا أونلاين، لكن طبعا كان أونلاين أفضل بمراحل بحكم إنها 3 مدن والعدد كبير جدا. كل مرحلة من المراحل هذه كان فيها ايميلز نوتيفيكيشنز للبارتيسيبنتس أو اللي يسجلوا. كان الإكزام مدة نص ساعة، بحيث إن هم يخشوا في وقت معين ويديروا الإكزام تاعهم وسبميتنج MCQ. كانت تو نقدر نقول وصلنا 50% من الناس. الله يبارك. هذا في امتحان الموبايل ولا الويب؟ وبعدها حتكون في امتحان موبايل. كويس. اليوم الثاني في الامتحانات إن شاء الله. جدول الامتحانات حوالي 1000 شخص، واليوم نتوقعوا 300-400 تانيين، فالمنافسة كبيرة على أفضل 100 شخص المستريبة بالكامل يخشوا معنا. المرحلة القادمة مقابلات في وقت راحهم الأربعاء لمدة أسبوع كامل يوميا. 1 2 3 هيك. حابة نطور من روحنا يعني. نحاول نفيد المجتمع. يعني من هوايتي أنا أخشى البرمجة. تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله. وين عم تدخل؟ 35 ثانية. يعني بعد ما ناخذ فانكشن من برا، لا هو الاوبجكت هذا مثلا معاه ميثود ليه، يعني بندير فور لوب باش نشوف المطلوبة هذه، بعدين نجمع عدد نفتحها. حتى بحكم طبيعة قرايتي في الجامعة كنت أشتغل في برمجة في بعض الأحيان. عرفت كيف؟ فمهند أنت هل حتقدر إن أنت تحضر وتكون ملتزم بالحضور الأيام كلها؟ الانترفيوز بدو يوم الأربعاء، كملوا الخميس تاع الأسبوع اللي بعده، يعني كملوا أسبوع ويومين. فهذه فرصة كبيرة لي أنا إني نطور من نفسي ونطور في مجالي ونكون عضو في المجتمع موبايل كومبيوتينج. تقسمنا لمجموعات، مفيش حد سقط سهوا أو غلطنا، درنا أقصى حاجة بحيث ما نظلموش حد. فشفنا ناس مواهب. في واحدة تانية جايبة من توب 10 على مستوى ليبيا في الشهادة الثانوية، كانت مبهرة وعندها حماس. في واحدة من الفرحة متاعها أمها كانت تزغرط مجرد مقابلة، وقلنا لها مقابلة ممتازة. كانت أجواء رائعة. عدد الانترفيوهات اللي تمت كان 460 أو 65 انترفيو خلال 8 أيام. درنا فلتريشن للإيفالويشن بتاعهم بيزد برضو على كرايتيريا. في الآخر يعني السلكشن الأخير كان 127 شخص. للأسف إن الغالبية ملاح جدا لأن أماكن محدودة، فحيبدأ الصراع من تو، صراع نفسي داخلي، كل يستعمل من كله في البرنامج. تمام، شكرا محمد لوقتك، والنتيجة حتكون خلال الأسبوع الجاي إن شاء الله. تمام. الأسبوع 10 أيام نتواصل معك بخصوص النتائج. الله بارك الله فيك. بارك الله. الشغل كان شغل كبير جدا جدا، فكان بالتوازي اختيار طلبة، التنسيق الأماكن وين حيكون التدريب، البضاعة نفسها اللي الطلبة حيستلموها من شناطي، من حاجات تذكارية وغيرها. الهدف من الكورس ان الطلبة اللي يطلعوا يكونوا جاهزين انهم يتوظفوا. فلما سمعت هذا انا كنت اشوف يعني تحدي كبير بالنسبة لي. من اكثر التحديات هي فكرة الوقت، نوعا ما يعتبر
مضغوط، فانت مش تعطي كورس كامل بالحزمه الكامله اياها اسبوعين او 3 اسابيع، فهذا فيه تحدي كبير جدا انك انت تبي تعطي اكبر قدر من المعلومات وفي نفس الوقت تحاول يكون في تدريب عملي. درست ليست كامله فيها قريب تقريبا 30 ماده، بديت نقص فيهم لين بديت نعطي فزاخة في الزبده، يعني الخلاصه المليحه اللي هي ممكن تفيدهم، هي هذه اللي قلت عليها خلاص هذه بنعطيها في المنهج بتاعك. هذا كان عندنا تحدي، يعني موضوع اللوجستي وفي وقت قصير جدا ان نحن كيف نبدا التريننج، وخصوصا يعني عمليه تقسيم حتى المدربين. كانت عمليه تقديم المدربين برنامج بعنايه، هم مطورين في الاساس وعندهم خبره قد تصل حتى يعني ل 18 سنه، فكانوا يعني الكور الاساسي لنجاح البرنامج من الناحيه العلميه. يعني وصلنا بعدها للإطلاق، كان زي ما قلت في أسبوع ما هوش بريك أبداً. الأسبوع هذاك كان تجهيزات لكل شيء، ما لحقناش نجهزوه. كان بداية مجموعتين في نفس الوقت أو نفس اليوم، اللي هو كان في مجموعة في بنغازي الويب، وفي طرابلس بدينا مع مجموعة الموبايل. عندنا 1 ويك بس، وبالأحرى فاينلايزنج اللوجيستيك تيمز يعني في طرابلس بنغازي السبت. السلام عليكم، أهلا وسهلا بحضور اليوم. معكم تميم الديب، مدير العمليات في مدرسة مهارة البرمجة. سعداء جدا لافتتاح المخيم التدريبي لمدرسة مهارة البرمجة، البرنامج اللي يستهدف الشباب من عمر 18 إلى 30 سنة في بنغازي وطرابلس وسبها. عندي رغبة كبيرة في تعلم الابلكيشن موبايل وطريقة البرمجة بتاعن، فإن شاء الله نحن نستفيد من التجربة، حتكون تجربة ممتعة أكيد. عندي طموح إن أنا ندير موبايل أبليكيشن خاص بيا، ممكن إن أنا نخش ننافس بيه في سوق العمل. أكثر شيء كنت انترستد فيه هو الويب ديفلوبمنت فول ستاك، لأني كنت نشتغل في الويب ديفلوبمنت بس كفرونت اند بس، لأني كنت خايفة من جزئية الباك اند نخش فيها بروحي. الحمد لله اختاروني في برنامج مهارة. نحس إن في مهارة بتغير فيها، لأن أتوقع إنها هتكون تجربة فوق الوصف الحق. وأنا شايفه يعني إنه استثمار جيد مستقبلاً، وإنه دافع جيد لدخول سوق العمل. خششني شغف كبير جدا، وما زلت إلى الآن في طور التعلم أخرى ونبي نزيد أخرى، ما نبيش نوقف عند حاجة معينة. واحدة من الحاجات الرائعة جدا في مهارة، نسبة حضور الطلبة في المدن كلها تجاوزت 90%، يعني ما فيش غياب لمدة 4 أسابيع متواصلة. سبب اني خشيت مهارة اني انا نتعرف على ناس ونشوف ناس يحبوا نفس المجال اللي انا نحبه، ونطور طبعا مهاراتي في مجال البرمجة بشكل عام. عندك الفاينل والكونست. أهلا من سبها، وأخيرا منصة الحدث مدرسة مهارة في سبها. سعداء جدا، كنت بس بما 3 أسابيع، يعني صحيح فرحان بداية سباوي، وهذا ما شاء الله يوم حيكون حافل. كانت هي طبعا تجربة جديدة من نوعها، طبعا مشيتش سبها قبل، بعد ما مشيت يعني خط تجربة كانت الحقيقة من أجمل التجارب. أولاً أهلا وسهلا بكم جميعاً في بداية مدرسة مهارة للبرمجة في سبها. 2150 شخص قدم على المستوى الليبي بالكامل، أكثر من 1000 جازوا الامتحان، 500 خشوا المقابلات، واخترناكم أنتم من أصل 500، فلهذا تستحقوا التصفيق جميعاً. الساعة الأولى إنك تعطي انترودكشن للشيء اللي تعطيه، تسترسل طبعا معهم. الساعة الثانية تبدأ في موضوع إذا كان في عملي. في الأخير بكون كان في اكسرسايز، اللي هو في اكسرسايز يبدأ كأنه واجب وكأنه أساينمنت، لكن هو في اللايف سيشن. أعطيت المبادئ متاع ال HTML وال CSS والجافا سكريبت، بعدين خشيت في الفريم ورك الفرونت اند متاع الUI كيت. قبل كانت الطريقة بتاعي مش واضحة، مش عارفة وين نمشي يمين يسار،
فقعدت بالنسبة لي مهارة كانت تول أساسية أو فريم ورك نحن نسموه فيها في الآي تي نقدر إني أنا مثلا نشتغل فيها ونطور فيها، يعني نكون أنا هبة الديفلوبر يعني. كان فعلا طموح لنا نكونوا نقدموا حاجة كويسة للمجتمع ونكونوا فعليا مبرمجين. فعلا الشباب الأمانة ما خيبوا ظننا، أعطونا بداية كويسة ودفعة كويسة في مجال العمل هذا، أعطونا مهنة وحرفة وصنعة يد الحمد لله يوفقهم الله. إني تو في بداية قرايتي في الكلية تعتبر يعني زي القفزة عندي هذه في المسيرة المهنية. استفدت شيء واجد، تعلمت شيء واجد ما كنت يعني نعرفه أصلا. تعرفت على أصدقاء، مدرب أحمد السويسي الله يبارك عليه يعني أعطانا المفهوم اللغة يعني جوابنا بكل شيء، يعني ما قصر معنا الحق، ويعتبر يعني مدى استمارة يعني هذه إنجاز إني خشيت فايد. شنو الأوبريشن اللي بتندار؟ شنو الوظيفة اللي بتندار؟ نشرحها بالتفصيل. كان عندي شوية تخوفات إن المادة بتكون زي ما قلنا إنك أنت بتنتقل من مستوى لمستوى في المدة الضيقة هي، فحيكون في صعوبة في الموضوع هو. فلما خشينا في الأسبوع الثاني مع تقدم المواضيع كان في صعوبة شوية إن المتدربين يواكبوا، يعني يدوب يلحقوا على الأول يجمعوه باش يركبوا عليه الحاجات الجديدة. فهي كانت مرحلة أو نقلة صعبة. المتدربين لكن كانوا في مستوى عالي جدا إنهم قدروا يواكبوا المواضيع الجديدة ويفهموها ويطبقوها كذلك، وقدرنا الحمد لله نكمل المادة التدريبية كلها، العناوين كلها قدرنا نغطوها. يعني بداية الأسبوع الثالث حكينا معهم على موضوع المشروع، إنه هم يطبقوا مشروع في نهاية التريننج، نقسمهم إلى فرق، فلكل فريق في تيم ليد، في ديدلاين، في ريكويرمنتس محددة، حيكون في عرض للديمو بروجكتس. هم قاعد في تحدي توا خلاص، قاعدوا في يعني في جروبس، مش مجرد انهم يستلموا في المعلومة ويسألوا فيها مرة ويحلوا في تمارين، لا فيه جروب. هذا حفزهم انهم they do their best. انتوا لازم بيناتكم تختاروا من افضل حد في الفريق public speaking في يعرف انه هو يقدم المشروع اصلا كيف يحكي. احنا كبشر دماغنا ديما اورينتد على نقطة النهاية، احنا ديما نبغى نوصل للأخير. نقسموا الطلبة لتيمز، كل تيم يقترح فكرة مشروع معينة يدير لها، سواء لو كان موبايل ابليكيشن لو كان ويب يدير لها ويب سايت، ونعرضوها في الديمو داي هذا. الوقت ضيق، البرنامج مكتف، عندهم قراية، في اللي عنده خدمة وقراية، ورغم من هذا كله نجيب له التحدي. اعطيناهم مشاريع، في اللي درع في 10 أيام في أسبوعين. المشاريع لما انت تجي تشوفها سواء طريقة التقديم، نوعية المشاريع، تفكير ان هم يديروا مشاريع مميزة ومختلفة، كانت هي المفاجأة الكبرى. شنو هذا؟ كويز بكري فيرست بليس. سامحني ما تكلمنيش ما شنو ردك شو رايك؟ نحس موضوعنا فيه تشات جي بي تي ونعرفش انا وين تشات جي بي تي؟ هو قدامه بالتايم. ضعيف يسجل بس مثلا حاجه معينه. تقدر تقدم حل في المجتمع. كانوا عندنا ان توتال 5 ديمو ايفنتس في الثلاث مدن. كانت الاكسبيرينس بتاعها حلوه، يعني كانوا سعيدين جدا بالاكسبيرينس بتاع التريننج كامله، بكيف تعرفوا على بعضهم، بالنولج اللي اخذوها. هذه كانت فكره الديمو ايفنتس. قدرنا يعني اكسبيرينس كامله، بدناش نخلوه بس ديمو داي هيك وخلاص، بس لا نبغوا يتذكروه بالميموريز اللي يديروهم مع اصحابه وهيك في اليوم هو. فكانت الحق يعني من احسن الايامات اللي نصتنا له. يوم عرض المشاريع الديمو داي هو اليوم اللي حنحط فيه عصارة الجهد 100 ساعة وشهر كامل اشتغلنا فيه بكل ظروفنا بكل ضغوطات بكل الوقت. إن شاء الله يعني نقدم شيء كويس ونوروا يعني الخبرة اللي خذيناها خلال الفترة دي كلها. اليوم بداية طريقكم في مجال البرمجة، في عالم البرمجة. نشوف فيكم إن شاء الله اليوم الحماس والشغف، وعندكم ذكريات صنعتوها أصدقاء. أجمل حاجة كانت التزامكم والشغف اللي كان عندكم من بداية البرنامج. توترين خايفين لكن بإذن الله رابحين.
طبعا واضح الجميع متوتر طبعا، هذا تتويج زيادة عن أقصى منك يعني. حلو لما يكون في مشاعر حلوة وطاقة نظيفة وإيجابية في المكان، وهذا اللي لقيناه في مدرسة مهارة. فنبوا الأربع مشاريع تانية يستمروا في نفس الحماس. بمجرد ما عرضنا خلاص عدى كل التوتر وقعد يعني راجعوا في النتيجة. سواء فزت أو خسرت فأنا راضي على المجهود اللي قدمته. الحمد لله عرضنا المشروع كأول فريق. حق في بالي إني بنفوز، كنت بنفوز بأي شكل من الأشكال صراحة. زي ما كانوا مشاريع مميزة فكنا إعلان عن المشاريع لازم يكون مميز بنفس الطريقة وأكثر، فلهذا درنا 3 طرق مختلفة. اللي شخص موجود يقدر يعرف النتيجة. إبراهيم هو باكان ديفلوبمنت، وشكرا على الاستماع وبارك الله فيكم كلكم. لنا الفوز بفضل الله عز وجل، ولنا الشرف أن نكون في مستوى من مستويات مدرسة مهارة. فخورين بالكل بالشغل اللي درناه وإن نحن الفريق اللي فاز. شكرا مدرسة مهارة إتاحة هذه الفرصة. كم شركة أنتوا؟ 17 سادس 22 اللي يعرفوا 18 اللي طرابلس. شو مصاير؟ حاليا في المرحلة الجميلة اللي هي التوظيف. أغلب السيفيات في الوضع الحالي بروفيشنال في كل المدن. الشركات ما شاء الله عدد كبير جدا من الشركات اللي طالبة. نتوقع نهاية شهر 4 حندير 3 ايفنتس في بنغازي وسبع طرابلس. مرحلة التوظيف خلاص تعطي في نتيجة إنه فعلا إحنا كنا ندربوا فيهم، اخترناهم دربناهم. هنا المرحلة اللي هي خلاص إن أكشن إن نشوفهم فعلا يتحصلوا على وظائف. فكرة جوب فير إن احنا نوفروا فرص عمل للناس اللي خاضت هذه التجربة وهذه المرحلة. فينا نتصلوا بالطلبة we had like phone calls معاهم وإيميلز باش يكونوا CVs في مستوى ملائم إن أنت تقدمه للشركات. At the same time we contacted companies، يعني ودينا الطلبة، خلينا الشركات يعرفوا الموضوع، وبعدين we did the matching prior to the job fair event itself. اليوم الختام في مدرسة مهارة وهو يوم التوظيف، اليوم المنتظر من الجميع، شركات، طلبة وتيم مهارة. يسعد. فكانت هيك الفيلينغ شوي متلخبطة هذا في اليوم هذا، لأن من جهة بتشوفوا من أكشن برضو نفس التوظيف، ومن جهة تانية إنه آخر إيفنت يعني خلاص كملنا هنا مهارة. بالنسبة للتوظيف كان تحدي كيف توصل بالشركات اللي يبوا يوظفوا، سواء بيوظفوا مبرمجين موبايل أو ويب أو ناس في مجالات مشابهة للمجالات هذه. هل بشركات كبيرة زي جيجا وزي بريستو، الحمد لله أنا أخذت الفرصة أن أنا قابلهم ونقول لهم على نفسي ونعطيهم السيرة الذاتية متاعي. فكان 9 شركات من سبها، 12 من بنغازي و15 من طرابلس. احكي لي شو صار معك؟ شو قال لي ما انا بعتوك كمية في تفاصيل يعني. شركة شنو هذه؟ بريستو. نايس يعني أول مرة ندير مقابلات يعني حياتي. إن شاء الله بإذن الله تعالى نكون فرصة عمل هي كبيرة جدا. كانت فرصة لنا أن احنا نشوفوا نتيجة البرنامج هذا. احنا شخصيا كشركة سام اتصالات هي فرصة توظيف أكثر من 3 أشخاص. A lot of youth see the great opportunities for themselves to establish their career and start their small businesses, startups, and learn how to be a technical founder. So one academy was held in Sabha, one academy was based in Benghazi, and the third academy was in Tripoli. And I think with a young cohort like this, Libya has a very bright future if we can promote this. 19/5/2024 إن شاء الله أول يوم نبدأ فيه مع شركة ستريم لاين بعد ما تخلص من برنامج مهارة، وإن شاء الله خير. ونستنى ممكن 10 دقايق ويبدأ الدوام. أول ما تخش الإيميل بتاعك يمديلك توقيع إلكترونية خاصة بستريم لاين فيها اسمك. كنت في المرحلة ضروري نشوف سوق العمل عشان نبي بس نتعلم على أساسه،
والحمد لله يعني زيت لقيت معايا يعني أعطتني يعني عشان يطلب سوق العمل، وواحدة من الحاجات اللي أكثر حاجة يعني ممكن تستفيدها من مهارة يعني الحاج. كيدوب أنا ماليش فترة حتى جاي بنغازي، لما شاركت ما كنتش نعرف حد، لا فيش حد إني شاركت نوية أو سجلت نوية. قعدوا أصحاب اللي أنتم متواصلين حق الجروب المال، أنتم متواصلين وحتى اشتغلنا مع بعضنا في كم حاجة، يعني أنت بتطلع بفائدة في النهاية، وهي زي ما أنتم حتى سميتونا خريجين مدرسة مهارة، يعني هي مدرسة كانت ما هيش دورة أو كورس. شوف فيها إنجاز، يعني إنجاز إن الشباب اللي قاموا بالمشروع هذا أو الأمانة سدوا فراغ كبير بين الطالب سواء خريج سواء باعث في سوق العمل، سدوا له أو بنوا له طريق، يعني فجوة كبيرة هم بنوها لي مش الطريق.